اليوم 5 بالشهر وما طافية الكهرباء ولا مرة مشي. شنو الموضوع؟ ونوب أنا عندي اتفاق ويا مسؤول الكهرباء مال المنطقة عبود. شو هذا نساني يمكن، لأن ما صار الوضع راح يبقى هيج. راح نستفاد احنا، ورانا عالم، ورانا دين، ورانا سلف. خابر أحسن شي، خابر عبود أحسن لي. ألو، شلونك عبود؟ شو أخبارك؟ أمورك؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ أقول لك اليوم 5 بالشهر ما طافي الكهرباء، شنو الموضوع؟ بعد اتفاقنا وين؟ يا معود صاحبك اني. والله مثل ما اشوف الكهرباء مستمرة، امر من الوزارة، والمشكلة رقابة علينا ما نقدر نطفي على المنطقة. ثاني شي ذولا اهلنا، والهاي شلون ما نقدر نطفي، ما نقدر. يا معود شوف لنا حل، طفي الكهرباء منا منا حتى لو مدة ساعة وقت الغروب، حتى العالم تجي تشترك. ولا تنسى باكر ترى معزوم انت يا مطعم حج حسين، طاولة مفتوحة. ايش قلت؟ والله قاعد تحرجني، بس ما اقدر اردك. اليوم وقت الغروب نجي نصلح المحولة مالتكم، واحنا بخدمة المواطن والمواطنين. بارك الله بيك. يلا ماشي ماشي، هسه صار وقت الصلاة، خليني اروح اصلي. يلا مع السلامة، مع السلامة. ايش دعوة سعر الامبير 20,000؟ الكهرباء زينة هالايام، ما تخافون الله؟ حجي اذا ما يعجبك الوضع شيل وايرك.